مرحبا. هلا بدي احكي بالاول او اقول يا رب السلام والامان لكل اهلنا بالساحل وبقرى جبلة وبقرى مصياف والغاب والمناطق هي اللي عم يصير فيها حرائق. يا رب السلام والامان للجميع. هلا اللي كمان بدي اقوله هي الوطنية اللي بتظهر بالافعال، حب البلد اللي بيظهر برجالة وشو عم تساوي، كيف قادرة تحمي البلد وتحمي الأرض وتدافع عنا من نار عم تحاول تاكلها. النيران تشتعل في هي المناطق الحراجية من قرى جبلة والساحل السوري ومثل ما قلت مصياف والغاب إلى آخره. هلا بعيدا عن أنه عن أسباب الحرائق قد تكون مفتعلة أو قد تكون بسبب طبيعية بسبب حرارة الجو المرتفعة، بس بالنهاية اللي بدنا نقوله قديه انتو رجال، قديه انتو سباع الجبال، قديه انتو شجعان وانتو عم تواجهوا النار ايد واحدة وقلب واحد. بدي اقول الله يحييكم، الله ينصركم. كونوا دائما ايد واحدة على الشر، ايد واحدة لبناء البلد، ايد واحدة لتعمروا البلد بالحب. انتو مثال للحب، مثال للوطنية، مثال للإخلاص لتراب الوطن لحتى تبنوا هي الأرض وتحافظوا عليها عزيزة وكريمة وأبية. طبعا وما عم بحكي بس عن الرجال يلي هن انه رجال يعني هن الذكور، حتى النساء، حتى النساء لها دور كبير بحماية الأرض. الله ينصركم يا رب على كل شيء، على كل الشر اللي ممكن يأثر على البلد، على أمان وسلامة البلد وسلامة السوريين. يا رب الأمان والسلام لإلكم. يا رب تطفي الحرائق وترجع البلد وترجع هي الشجر وترجع هي الأرض ترجع تخضر من جديد وتكون مثل قلوبكم خضرة ومليانة حب وخير وأمان وسلام. كل الحب لإلكم أهلنا بالساحل، والسلام والأمان لقلوبكم الطيبة اللي بتحب الوطن بالفعل وليس بس بالكلام.